اهلا وسهلا. اليوم غادي تشوفوا معايا اسهل واسرع عسل منزلي اللي كيصلح لجميع المعسلات الرمضانية وكيجي عاقد وخاطر كما كتشوفوا معايا. بسم الله على بركة الله. غادي نحتاجو هنايا 2 كيلو ديال السكر سنيده، انا كنتوفر عندي هذا، بامكانكم تعملوا القالب كيجي احسن. حتى هذا الصراحة جاني نفس القوام، ما كاينش شي فرق. غادي نضيف ديك 2 كيلو ديال السكر كما كتشوفوا، وغادي نضيف عليها اللتر كامل من الماء، وغادي نخليهم يباتوا ليلة كاملة باش هكذا كيذوب معنا ديك السكر والعسل ديالنا كطلع مزيانه. بعد ما داب ديك السكر كما قلت لكم ليلة كاملة، هنايا غادي نضيف عليه des tranches ديال الحامض او ديال الليمون والبرتقال كما كتشوفوا، جوج عويدات ديال القرنفل، جوج عويدات ديال القرفه، وغادي نخلي العسل ديالي تطيب مزيان حتى كتوصل القوام اللي كنبغيو حنايا، وكتعطينا واحد اللون ذهبي معسل كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. وكذلك ديك les tranches كيتعسلوا معنا. وهنايا في الاخير غادي نضيف واحد ملعقة صغيرة ديال الكليكوز، هذا هو اللي كيعطينا التعليكه وكتجينا العسل عاقده ومزيونه. ممكن تعوضوها بالمسكه. وفي الاخير كنضيف لها شوية ديال المزهر. السلام عليكم.